بص يا سيدي اقول لك على حاجه. احنا مثلا بنقعد نحضر لمده 6 شهور 7 شهور ايا كان المده اللي انت بتحضر فيها، وسابقها مده كبيره انت بتتمرن وبتتعرف على اللعبه. بتطلع على المسرح ما بتكملش نص ساعه، ايا كان انت قعدت تعرض في قد ايه، جه الدور بتاعك قد ايه، ايا كان مش هتكمل نص ساعه. النص ساعه دي بتبقى اهم نص ساعه في حياتك في الوقت ده. انت طالع تتبسط وطالع تبسط الجمهور، خلاص. فرقم واحد السمايل بتاعتك، انت المفروض بتعمل حاجه انت بتحبها، فالمفروض ان ده ينعكس عليك، ينعكس عليك على وشك، على رياكشنات جسمك وهكذا. في شويه بقى تريكس بنعملها في البوزنج، الحكم على اساسه بيقرر اذا كان الراجل ده محترف وفاهم اللي هو بيعمله، او على الاقل هو فاهم طالع يعمل ايه على المسرح، او لا ده لسه ايه، انا هستبعده اصلا، انا مش هبص عليه. رغم ان ممكن يكون شكلك حلو بس مش هيركز معاك لان العرض بتاعك مش حلو، انت ما قدمتش عرض للجنه او للحكام كويس، او ما قدمتش عرض للجمهور كويس، فبالتالي انا مش هركز معاك اصلا كحكم. ده تاني حاجه، انت الحكم عشان يسجل لك نقط هو بيبص على الرقم بتاعك، فلازم الرقم بتاعك يبقى واضح. فانت وانت بتنقل من عرض للتاني، يعني انا مثلا لو الحكم كده وانا باصص له كده، هو هيبقى هنا كده في النص على الجنب، يعني مش هيبقى في النص قوي، مش هيبقى على الجنب قوي، هيبقى في النص على الجنب، ما بين هنا وما بين هنا. وانت تكير برضو من اللي بيلزق لك الرقم، او هم اعتقد هم هيدوا لك، احنا نلزقه، بس انا قصدي اللي انا اقصده خليه دايما في الجنب الحلو، لان انت تبقى واقف على الجنب اللي انت عارف تشد فيه، خلاص. تكير ان انت مثلا لما تيجي تحط ايدك، انت حاطط ايدك هنا صح، برافو، يعني ما تحطهاش هنا، ما تحطهاش هنا، ما تحطهاش بعشوائيه، انت حاططها في مكان لما بتيجي تعرض فيه شكلك بيبان حلو، تمام. الحكم بيبص على الاكس فريم بتاعتك، فانت لازم تظهرها له. فانا لو مثلا انا الحكم هنا اهو، فانا بعرض له الجنب بتاعي ده، انا الشيست اللي بيشتغل هو الجنب التاني. تعالى بقى نطبق دلوقتي نشوف الاكس فريم ممكن نعرضه ازاي. فانت المفروض ان ده بيبقى على خط مع ده، وده بيبقى مع خط مع ده، هنتخيل ان ده الحكم واحنا بنعرض له. فانا لو ده الحكم، انا المفروض انا بعرض ايه الجنب بتاعي بان انا بعمل تويست، فانا لازم الاول اقف، الوقفه بتاعتي هتبدا من هنا. تعالى نجربها مع بعض، صح كده. يلا، رجلك هتبقى عامله ازاي؟ مظبوط. انت كده ظهرت الاكس فريم بتاعتك، جرب بقى ان انت تسويتش من رجل للتانية عشان تاخد التويست بتاعك اكتر. في نفس البوينت بتاعتي ولا ممكن اتحرك؟ لا، يكون افضل ان انت في نفس البوينت بتاعتك. حلو قوي. تكير زي ما اتفقنا ان انت ايدك في مكان مناسب، ويا ريت ان هي تبقى على المايو اللي انت لابسه. حلو قوي. احنا قلنا ان احنا بنشو اوف الشيست ده، مش الشيست اللي ناحيه الحكم. برافو، صح جدا. اوكي، يلا سويتش. هات الباك بقى. جامد. بص، انت لفيت على رجل واحده، المفروض ان انا يعني بلف على الرجل اللي هي اللي انا بعتمد عليها، او اللي انا شديدها ناحيه الحكام. اوكي، يلا. قلنا عشان نعمل كريسماس تري دي عشان تبان، انا لازم اميل. بس تكير، بص، في ناس بتقوم عامله كده اللي هو انت نازل تصلي، فاهم؟ لا، انا بميل سنه لقدام، بعمل زي ارش. ايوه بالظبط، يلا. وبتخيل ان انا بعمل لورو جامد عشان ابرز عضلات الباك. برافو، حلو قوي، حلو قوي. بشد الجلوتس عشان اجيب معايا اللور باك. تحفه، ما شاء الله ما شاء الله. جميل. وقدرت مع الوقت على فكره تخلي الاثنين شبه بعض. لو تفتكر في الاول كان عندك ناحيه بتظهر على الناحيه. اوكي، ريلاكس، حلو قوي. بتنقل بنفس الطريقه ان انت بتشو اوف الباي بتاعتك اهي كده، الباي وانا فوق وانا بفرد بجيب التراي، هي دي. برافو، تحفه، جامد ما شاء الله. كده كده بيكون الجنب بتاعك ده مش ظاهر اكتر حاجه، فانت محتاج تعمل نفس قصه الرجلين، ما تفضلش واقف ثابت في نفس الوضع. برافو، برجع التانية ورا اجيب دي شويه، الجنب بتاعك ظهر وبقى احسن. تكير من موضوع الشيست ده، كده كده مفتوح، ما تشغلش بالك بيه، انت بتشد ده، هو ده. جامد ما شاء الله، تحفه.